قابل كلوديا مثلك إنها متعلمة للغة الإنجليزية، ومثلك لم تكن كلوديا متأكدة من كيفية النجاح في الكلية. كان ذلك قبل أن تتعرف على كلية ساوث ويسترن للغة الإنجليزية كلغة ثانية أو الإنجليزية كلغة ثانية. يوجد في ساوث ويسترن كوليدج برنامج ESL أساسي مجاني للمبتدئين، وبرنامج ESL أكاديمي للائتمان الجامعي، ولدينا الآن دورة تكوين مستوى تحويل ESL. لدينا أيضاً فصول دعم أخرى يمكنك الالتحاق بها في أي وقت لمساعدتك على تطوير مهاراتك في اللغة الإنجليزية. أكملت كلوديا الطلب عبر الإنترنت لكلية ساوث ويسترن. نظراً لأنها أرادت إجراء اختبار ESL، فقد اعتقدت أنها ستحتاج إلى إجراء اختبار اللغة الإنجليزية. بدلاً من ذلك، هناك استبيان توجيه ذاتي باللغة الإنجليزية كلغة ثانية. من خلال استطلاع التوجيه الذاتي، تعرفت كلوديا على فصول اللغة الإنجليزية كلغة ثانية في كلية ساوث ويسترن، واختارت أفضل مستوى لها. لمعرفة مستواك في عملية التوظيف الذاتي الموجهة ESL، اتصل بمكتب التقييم في ساوث ويسترن كوليدج. نوصيك بتحدي نفسك من خلال أخذ أعلى دورة تدريبية تعتقد أنك قد تنجح فيها. لم تدرس كلوديا اللغة الإنجليزية في المدرسة من قبل، لذلك قررت أن تبدأ في برنامج اللغة الإنجليزية كلغة ثانية الأساسي. إذا كان لديك بالفعل بعض مهارات اللغة الإنجليزية، يمكنك البدء من مستوى أعلى. يمكنك حتى أن تقرر البدء من المستوى الأعلى. دروس اللغة الإنجليزية كلغة ثانية الأساسية مجانية من خلال البرنامج غير الائتماني. هناك 3 مستويات، يستغرق كل مستوى حوالي 7 أسابيع حتى يكتمل. أخذت كلوديا هذه الدروس وساعدوها في مهارات الحياة الأساسية، مثل التواصل مع طبيبها ومعلمي أطفالها وآخرين في المجتمع. عندما أنهت كلوديا هذه المستويات ال3، حصلت على شهادة إتمام اللغة الإنجليزية كلغة ثانية ESL للمبتدئين، والآن أصبحت جاهزة لبدء فصول تعليم اللغة الإنجليزية كلغة ثانية ESL. يعد برنامج ESL الأكاديمي في ساوث ويسترن كوليدج متعلمي اللغة الإنجليزية للنجاح في أي برنامج للحصول على درجة جامعية أو في العمل. نظراً لأنك تكسب رصيداً جامعياً في هذه الفصول الدراسية، فهي ليست مجانية، لذلك كانت كلوديا قلقة في البداية، لكنها تقدمت بطلب للحصول على مساعدة مالية لمساعدتها في دفع الرسوم الدراسية ونفقات المعيشة. اكتشفت كلوديا أنها مؤهلة للحصول على مساعدة مالية حتى تتمكن من الذهاب إلى المدرسة. البرنامج الأكاديمي له 4 مستويات. في كل مستوى من المستويات ال3 الأولى هناك فصلين من 5 وحدات: القراءة والكتابة والقواعد، والاستماع والتحدث والقواعد. في المستوى الأول سوف تقرأ كتباً خاصة لطلاب اللغة الإنجليزية كلغة ثانية، وتتعلم كيفية كتابة فقرة أساسية. في المستوى الثاني سوف تقرأ كتاباً قصيراً أصيلاً باللغة الإنجليزية، وتتعلم كيفية كتابة فقرة أطول. في المستوى الثالث سوف تقرأ كتاباً أكثر صعوبة باللغة الإنجليزية، وتتعلم كيفية كتابة مقال. يتكون المستوى الرابع من برنامج ESL الأكاديمي لدينا من فصلين: القراءة المتقدمة والقواعد من 4 وحدات، والكتابة والقواعد المتقدمة من 5 وحدات. في هذا المستوى ستكتب العديد من المقالات المعقدة الطويلة، وتقرأ وتحلل النصوص على مستوى الكلية. يمكن للفصول في أعلى مستويين من البرنامج الأكاديمي الاعتماد على متطلبات الدرجة والتحويل في ساوث ويسترن كوليدج والجامعات ذات ال4 سنوات. تحدث إلى مستشار كلية ساوث ويسترن للحصول على مزيد من المعلومات. أنهت كلوديا برنامج اللغة الإنجليزية كلغة ثانية ESL الأكاديمي، وكانت مستعدة للانتقال إلى تكوين مستوى النقل. مطلوب تكوين مستوى التحويل للعديد من برامج الدرجات العلمية والشهادات، وللتحويل إلى كليات مدتها 4 سنوات. للوفاء بهذا المطلب يمكنك أن تأخذ اللغة الإنجليزية 115، أو يمكنك أن تأخذ فصل 115 A ESL الجديد.
115 AESL هي فئة واحدة من 4 وحدات. في أي من هذه الفصول سوف تقرأ مجموعة متنوعة من النصوص على مستوى الكلية، وتكتب العديد من المقالات على مستوى الكلية، بما في ذلك ورقة بحثية من 5 إلى 10 صفحات. إذا اخترت أن تأخذ 115 AESL بدلاً من اللغة الإنجليزية 115، فسيتم تدريس فصلك بواسطة أستاذ ESL مدرب خصيصاً لمساعدتك كمتعلم للغة الإنجليزية. سيكون لديك حجم أصغر في الفصل حتى يتمكن المعلم من منحك المزيد من الاهتمام الفردي. سيكون زملائك في الفصل من متعلمي اللغة الإنجليزية مثلك. بعد أن أكملت كلاديا برنامج اللغة الإنجليزية كلغة ثانية ESL الأكاديمي وتكوين مستوى التحويل ودورة واحدة في الاتصال، حصلت على شهادة إنجاز اتصالات ESL. ساعدت هذه الشهادة كلاديا في الحصول على وظيفة أفضل في الولايات المتحدة. تعمل كلاديا بينما تستمر في الدراسة للحصول على شهادة جامعية. يمكن أن يكون الوقت الإجمالي لدراسة اللغة الإنجليزية كلغة ثانية الأساسية والبرنامج الأكاديمي ESL وتكوين مستوى التحويل 6 فصول دراسية أو حوالي 3 سنوات. ومع ذلك يمكن للطلاب الناجحين تخطي المستويات والانتهاء بسرعة أكبر. تخطت كلاديا مستويين وانتهت في 4 فصول دراسية أو عامين فقط. يمكنك في أي وقت أثناء دراستك أن تأخذ دروس دعم إضافية في اللغة الإنجليزية كلغة ثانية لتطوير مهاراتك في اللغة الإنجليزية. بعض فئات الدعم عبارة عن فئات غير ائتمانية، وبعضها عبارة عن فئات ائتمانية. فصول الدعم غير الائتمانية مجانية للجميع. دورات دعم الائتمان ليست مجانية، ولكن المساعدة المالية متاحة إذا كنت مؤهلاً. كانت فصول كلاديا صعبة، لكنها نجحت بفضل مساعدة أصدقائها في اللغة الإنجليزية كلغة ثانية. لقد أحبت معلميها في الفصل ودعيت طالبة اللغة الإنجليزية كلغة ثانية ثنائية اللغة وأصدقائها من نادي المحادثة باللغة الإنجليزية. عندما كانت كلاديا تدرس اللغة الإنجليزية لم تنتظر قبل أخذ دروس في أقسام أخرى. أخذت دروساً أخرى مثل الرياضيات والفنون والعلوم قبل أن تنهي دروس اللغة الإنجليزية كلغة ثانية. كانت متوترة في البداية، لكن كلاديا قامت بعمل رائع في فصولها الجامعية. في الواقع تظهر الأبحاث أن خريجي ساوث ويسترن كوليدج ESL يحصلون على درجات أفضل في اللغة الإنجليزية من الطالب العادي. والآن انظر إلى مدى سعادة كلاديا. لقد حققت النجاح في أهدافها الأكاديمية المهنية والشخصية. تعرف على المزيد حول ESL في ساوث ويسترن كوليدج عن طريق التحقق منا على إنستغرام أو تويتر أو فيسبوك أو يوتيوب أو موقعنا على الويب. يمكنك أيضاً إرسال بريد إلكتروني إلينا بأسئلتك. ابدأ بالذهاب إلى swccd.edu. قم بترجمة هذا الموقع بالنقر فوق تراديسيون واختيار لغة. تقدم بالذهاب إلى القبول والمساعدات المالية والنقر على التقدم والتسجيل. للتحدث مع مستشار يمكنه مساعدتك في وضع خطة تعليمية، انقر فوق دعم الطلاب ثم الاستشارة. نأمل أن نراكم قريباً.